السلام عليكم، مرحبا بكم في la chaîne ديالكم حنا معاك. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا l'épisode numéro 21. بالنسبة لهاد la vidéo، ان شاء الله غادي نشوفوا les coûts liés au stock في la partie ديال la gestion des approvisionnements. الفيديو اللي فات شفنا déjà les différents niveaux ديال les stocks، واليوم ان شاء الله غادي نشوفوا les coûts liés au stock. بالنسبة le stock كي générer كما كنعرفوا واحد le coût، يعني انك تجي تستوكي des matières premières، des produits finis، اي حاجة كتستوكا يعني générer des coûts. اشنو هما هاد les coûts اللي كاينين في les stocks؟ كاين principalement deux coûts اللي هما principaux: كاين le coût de lancement de la commande وكاين le coût de passation. اشنو كاين هاد le coût de lancement اللي كيتسمى كذلك le coût de lancement، كيتسمى le coût de passation، يعني de passer la commande، وكاين le coût de possession ولا كذلك كيتسمى le coût de stockage. قبل ما نجيو نشرح هاد جوج ديال les coûts اللي كاين عندنا، خاصنا نعطيو des variables باش نفهمو مزيان. ال première variable اللي هو la demande annuelle. دابا انت ك entreprise A خاصك في العام واحد la demande annuelle، يعني داكشي اللي خاصك في العام، la demande ديالك في العام. مثلا par exemple نحطو انا la demande ديالك في العام خاصك 1000 unités، يعني هنا كنهضر ب unité، 1000 unités في العام. هاد 1000 unités كيكون عندك واحد la quantité commandée chaque fois، يعني شحال كل مرة غادي ندير la commande باش انني نجيب السلعه، شحال خاصني نكوموندي. مثلا هنا كنعطيكم هاد les chiffres par des exemples. مثلا la quantité commandée، غنكوموندي 250 unités، كل مرة غادي نكوموندي 250، واكيد كل unité عندها واحد ال prix unitaire، عندها واحد ال prix unitaire. بما ان دابا عرفنا la quantité اللي غادي ندومونديها، اللي هي مثلا في هاد l'exemple هي 250، يعني نقدر نحسب ال nombre ديال les approvisionnements في العام، يعني شحال غادي ندوموندي انا في العام. بما انني خاصني انا في العام 1000 unités وغادي نديموندي كل مرة غادي ندير la demande، غادي ندير la demande ديال 250 unités، يعني غادي ندوموندي 4 fois في العام، يعني 4 المرات في العام. و à partir هاد n اللي هي le nombre des approvisionnements نقدر نخرج la période d'approvisionnement، يعني شحال هي هاد la période كل ملي كتسالي كندير l'approvisionnement، اللي كتساوي 350، 360 jours. يعني هنا كنهضر ب les jours، ونقدر نحسبوها كذلك ب les mois، نديرو في بلاصة 360 نديرو 12 mois، يعني ملي كنهضرو ب les mois، يعني كناخد la période ديال العام كنقسمها على ال nombre ديال les approvisionnements، هنا غادي تعطيني 3 شهور، تعطيني 90 jours، يعني 90 jours اللي هي 3 شهور. كل 3 شهور غادي ندير la commande. فهمنا هاد les variables. دابا ندوزو les coûts نفهموهم مزيان. كاين هنا le coût الاول اللي هو le coût de lancement، ولا كيتسمى كذلك le coût de passation de la commande. اشنو كيتسمى؟ اشنو كيعني هاد le coût هذا؟ هو le coût اللي كتخسرو l'entreprise باش انها دير la demande. يعني اكيد ملي كندير la demande وكندير هاد la gestion ديال les stocks، كاين واحد la personnel اللي خدام في l'administration، هما des charges correspondent à des charges administratives de fonctionnement des approvisionnements. يعني كاين واحد خدام في la gestion des approvisionnements، كيدير ال plan des approvisionnements، كيدير les cadences d'approvisionnement اللي غادي نشوفهم après، وكيدير la demande وكي passer les commandes. اللي كي passer les commandes، يعني كاين هنا واحد la charge. وباش نحسبوا هاد la charge اللي كتسمى le coût de lancement، ساهله، كناخدو le coût ديال de lancement chaque unitaire، يعني كل unité شحال كنخسر فيها. نهضروا par exemple كنديرو مثلا بحال هاد l'exemple اللي شفنا، اربعة ديال المرات، يعني اربعة ديال المرات غادي ندير la commande، غادي تكون عندي le coût باش كندير واحد la commande fois n. الا شفنا هاد D sur Q، اشنو هي D sur Q؟ هي هادي، هي ال nombre d'approvisionnements. يعني واشنو كتعني D sur Q؟ يعني شحال غادي ندوموندي في العام وشحال غادي ندوموندي chaque fois غادي ندير la commande. يعني غادي تخرج لي le nombre ديال les commandes اللي غادي نديرهم، وغادي نضربو في le coût unitaire ديال كل commande. مثلا الا كنت كل commande غنخسر فيها مثلا 50 درهم في كل commande، وعندي le nombre ديال les commandes هي 4، يعني 50 درهم fois 4 يعني 200 درهم، يعني غادي نخسر في هاد le coût de lancement ديال les commandes 200 درهم. هذا le coût الاول اللي هو simple. دابا غنمشيو le coût اللي هو le coût de passation، le coût de possession. بالنسبة le coût de possession فيه بزاف ديال les coûts. Le coût الاول كاين فيه le coût de financement de stock، يعني ملي كنجيب واحد stock وكنحطو، يعني كنلعب هنا على le besoin de fonds de roulement. وشي مرات ما كيكونش عندي les moyens باش نفينونسي، يعني كناخد des crédits باش انني نشري des stocks ونحطهم. يعني هنا عندك واحد le coût de financement ديال les stocks. Après كاين الحاجة الثانية اللي هي le coût d'assurance de stock contre le risque d'incendie ou bien de vol. يعني كما كتعرفوا، ملي كيكون عندك واحد le stock. حاطو في واحد l'entrepôt ولا حاطو في واحد local، يعني كاين le risque انه توقع واحد l'incendie، الله يحفظ، ويمشي لك le stock ديالك ولا يتسرق ولا بزاف ديال les paramètres. يعني بحال هاد ال cas اللي وقع دابا في هاد الاواخر في بيروت، يعني كان تماك les stocks، وهذوك les stocks كاملين اللي كيكونوا دائما في ال port كتكون عندهم واحد l'assurance، ماشي في ال port، يعني في اي بلاصه كيحاولوا يديروا عليهم des assurances باش الا وقعت شي incendie ولا وقع un vol، l'assurance كت rembourser ليك une grande partie في داكشي اللي خسرتي. يعني هنا كاين واحد le coût اللي كتخلصو كل عام، كتخلصو des primes d'assurance، يعني داخلين في هاد ال coût de possession. Après كاين le coût lié aux moyens pour stocker les produits، يعني باش انك stocker les produits تقدر تخلص des loyers، يعني تخلص الكرا باش انك تحط داك stock، تقدر تبني واحد ال magasin باش تحط فيها stock وت amortir على ال nombre ديال les années اللي غات amortir في هاد les mois. كاين le coût ديال ال gardiennage ولا ديال ال sécurité اللي غيكون حاضر هذاك ال marchandises اللي عندك. وكاين اخر coût اللي هو le coût lié بالنسبه la dépréciation ديال la valeur de stock، surtout ملي كيكون عندك واحد ال stock اللي فيه واحد la valeur technologique اللي هي طالعه، يعني عندك واحد la technologie مستوكيها، يعني هذيك la technologie في اي لحظه تقدر تخرج واحد la technologie اللي احسن منها، يعني ال prix ديال هذيك ال produit ديالك automatiquement غادي يكونوا غاديين في الجهه ديال la baisse، يعني يكون عندك la baisse ديال les prix. Ça marche. باش نحسب هاد le coût اللي كتسمى le coût de possession، كاينه la relation ديالو اللي كتساوي Q sur D، يعني Q مقسوم على D. هذا كيتسمى le stock moyen، يعني بحال حسبت stock moyen ديال هذيك la période، كنضربو fois le prix، يعني حيت ملي كنحسبو هنا stock moyen كنحسبو ب l'unité، يعني l'unité، كنضربو fois le prix unitaire باش يكون عندي stock moyen en valeur. هذا دابا هو stock moyen en valeur، وكنضربو fois t، هاد t اللي كتسمى le taux de possession. هاد le taux de possession كيفاش كنحسبها؟ نشوفو واحد l'exemple simple باش نحاولو نفهمو هاد le coût de possession. عندنا هنا واحد l'entreprise كت fabriquer واحد ال produit، هنا مثلا complément alimentaire، كتصاوب واحد ال produit، وبالنسبه les stocks ديالها عندها كتستعمل utiliser des locaux d'une valeur ديال 200000، يعني عندها 200000 واحد بحال حنا نعتبروها بحال location، يعني شاري كاريه واحد المحل كتخلص فيه 200000 درهم باش تحط فيه les matières premières ديالها، باش تحط فيها les matières premières في l'année n. Ça marche. وكتخلص كذلك les frais de gardiennage و de manutention. ال gardiennage راه باين، manutention هو جسم اللامع، هذوك اللي كيخويو السلعه وكيحطوها، كتخلص فيهم في العام 25000 درهم، وكتخلص كذلك les primes d'assurance 5000 درهم، وكتخلص des intérêts يعني liés لل stock ديال 2500 درهم. يعني كتخلص في هاد ال stockage ديال في ال stockage ديالها كامل كتخلص 200000 درهم ديال loyer، كتخلص 25000 ديال ال gardiennage و manutention، كتخلص 5000 درهم ديال l'assurance، وكتخلص 2500 درهم ديال les intérêts ديال le financement ديال le stock. Ça marche. هذا الشيء اللي كتخسر هي في stock. وشحال عندها في stock هي في هاد l'entreprise؟ في الاول ديال العام عندها 1 مليون، وفي الاخر ديال العام stock final عندها 1 مليون 3، عندها 1 مليون 3. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نحسب le coût de stockage annuel، يعني شحال خسرت في العام في stockage. اشنو شحال خسرت في العام؟ خسرت الكرا، وخسرات كذلك ال gardiennage، sécurité، وخسرات كذلك l'assurance، وخسرات شحال؟ وخسرات les intérêts de financement. يعني هي خسرت في عام في stockage كامل واحد 223 الف درهم و500، هادشي اللي خسرات. Après كنمشي كنحسب stock moyen. اش كيعني زاد stock moyen؟ يعني en moyenne في العام، في la période ديال العام كامله، en moyenne كاين واحد stock ديال مليون و150 الف درهم. كان هاد stock محطوط عندهم في ال magasin، يعني كيدخل وكيخرج، ولكن en moyenne في ال moyen هاد stock ديما كيكون عندهم في هاد l'entrepôt ديالهم. كيفاش كنحسب هاد le taux de possession؟ كناخد le coût total de stockage annuel وكنقسمو على le stock moyen ديال العام، stock annuel moyen ديال العام. داكشي اللي درنا هنايا، خدينا ال total ديال داكشي اللي خسرات في العام وقسمناه على stock moyen، كتعطيك 22، كتعطيك 20.22%. اشنو كتعطي؟ شنو المعنى ديال هاد 20%؟ مثلا المثال ديالها ولا la signification ديالها هو كل 100 درهم كنشريوها ديال السلعه، كل 100 درهم كيخصنا نخسرو عليها واحد 20 درهم ديال stockage، اي 100 درهم دخلناها ديال السلعه كنخسرو عليها واحد le coût ديال 20 درهم في stockage ديالها. يعني بالنسبه لهاد le coût de possession كيفاش كنحسبوه؟ كما قلنا كنحسبوه. Stock moyen اللي هو Q sur D، وكنضربو fois P باش نردو هاد la valeur ديال stock moyen تكون valeur ديال stock moyen en valeur monétaire. Après كنضربوها في le taux، وهاد le taux دائما كيكون معطي لكم في les exercices، غالبا كيكون معطي في les données ديال l'exercice. واش غير هاد les coûts اللي كيكونوا؟ كاين واحد le coût اخر اللي النتيجه ديالو كيكون واحد les ruptures de stock اللي كيتسمى le coût de pénurie. هاد le coût de pénurie هو واحد le coût اللي كيجي directement من le cas ديال les ruptures de stock، وكاينين فيه des coûts كيتسمى les coûts apparents وكاينين les coûts cachés، يعني des coûts باينين و les coûts اللي ما باينينش. Les coûts apparents, par exemple, ملي انت كيوقع لك واحد rupture de stock وكيجي واحد ال client باغي يشري وما كيلقاش السلعه، يعني بحال فقدتي واحد la part في ال marché، واحد la vente كنتي غتبيع في هذاك الوقت، كنتي غتبيع ولكن ما كانش عندك ال produit باش انك تبيعو، يعني خسرتي فلوس. يعني هنا واحد le coût اللي هو apparent اللي داخل في les coûts de pénurie. Après كاين le coût caché، يعني ملي كتقاس لك par exemple l'image de marque، l'image ديال la marque ديالك كتقاس، حيت انك انت دائما كيجي بنادم يشري عندك وما كيلقاش عندك ال produit، كتقاس لك l'image de marque. هاد انا كتقاس لك l'image de marque هو واحد le coût اللي كيكون élevé، les conséquences ديالك كيكونوا élevées، حيت l'image ديال la marque هي كتعتبر شي حاجه اللي هي اللي كانت عندك واحد l'image de marque اللي favorable، يعني تقدر تبيع، ولكن الا مشات لك l'image de marque بحال كتمشي لك القيمه ديالك وسط السوق، اللي كيكون واحد le coût اللي هو caché ما باينش، والنتيجه ديالو هو les ruptures de stock. هادشي داخل في les coûts de pénurie اللي غالبا ما كيحطوش les profs في les exercices. Ça marche? يعني دابا شفنا l'explication، نحاول ندير واحد l'exemple باش نفهم. دابا نشوفوا هاد l'exercice d'application باش اننا نفهمو مزيان ونشوفو comment ça se passe في les exercices. C'est très facile، هاد la partie ديال la gestion des approvisionnements ساهله بزاف. يعني عندنا des paramètres هنا، عندنا la demande annuelle فيها 1000 unités، خاصنا في العام كامل 1000 unités نشريوها ونستوكيوها. وعندنا la quantité demandée، غادي نشوفوها هنا في الطابلو كل مره شحال غادي نبقاو ندوموندي كل في العام. يعني هنا اشنا هو؟ كتعطينا 50، يعني كل مره نبقاو ندومونديو 50 50 50 حتى نوصلو ليك 1000. هنا غادي ندومونديو مثلا كل مره 100، هنا كل مره 150، هنا 200، هنا 250، 400 و 500. يعني نكوموندي هنا deux fois. Ça marche? انا نكوموندي deux fois، يعني 500 500، هاني كملت 1000. هاني نبقى ندوموندي 50 كل مرة، يعني خاصني إلا درت 50 وباش نوصل ل 1000 خاصني 20 fois، يعني 20 مرة نبقى نشري 50 50 50 حتى نوصل ديك 1000. أنا دابا نحاول نحسبو le coût de lancement ديال la commande ولا le coût de passation ديال la commande، و après نحسبو le coût de possession، يعني le coût de stockage ديال le stock. Après نحسبو la totale ديال هاد les deux، la somme ديال هاد les deux غيكون يعطيني هو le coût total de stock. D'accord? باش نحسبو هادشي كيفاش انا ابليكيو ديك القواعد اللي عندنا؟ Le coût de lancement, la relation ديالها، وعندنا le coût de passation ولا de possession, la relation ديالو. هنا باش نابليكيو هاد la relation, c'est très facile. شنو غيكون عندنا؟ غيكون عندنا le coût de lancement كيساوي هو le coût de lancement unitaire اللي هو هذا، اللي هو 50 درهم كل lancement، كل مره غادي ندير la demande نخلص عليه 50 درهم، fois le nombre ديال les approvisionnements اللي كيساوي D circulant، يعني D circu اللي كيتسمى le nombre des approvisionnements. Ça marche? يعني انا خاصني نوصل 1000، يعني خاصني نطلب 1000 في العام اللي هو D، كل مره غادي نطلب 50. الا درت 1000 مقسوم على 50 غتعطيني هي 20، يعني 20 مره غادي ندير la commande، 20 مره غادي ندير la commande. وهاد 20 مره ندير la commande، كل مره غادي نخلص فيها 50 درهم، يعني 50 درهم fois 20 اللي غتعطيني هي 1000، اللي هي نحسبها بهاد la relation: 50 fois 1000 مقسوم على 50 اللي غتعطيني هي 1000. يعني غادي نخسر en termes ديال l'argent، يعني نخسر 1000 درهم، نخسر 1000 درهم وانا كندير des commandes. وانا كندير les commandes غادي نبقى نحسب بالنسبه les hypothèses الاخرين، c'est la même chose. يعني هنا غادي ناخذ، شنو غادي ندير؟ غادي ندير عندي le coût de lancement ديما هو 50 درهم. مثلا ناخذ هذا ديال 200000، le coût de lancement ديما هو 50 درهم، غادي ندير 50 درهم fois 1000 وغادي نقسم مقسومه على 200. بلاصه ما تكون عندي هنا 50، هاد 50 دابا تبقى تبدل، هنا تولي 50، وهنا تولي 100، وهنا تولي 150، هنا 200، 250، 400 و 500. يعني كملت دابا le coût de lancement، يعني حسبت كل hypothèse شحال غادي نخلص في le coût de lancement. دابا غادي نمشي نحسب le coût. De possession. بالنسبه le coût de possession ولا le coût de stockage، عرفنا la relation ديالو هو le stock moyen، هو le stock moyen وكنضربو fois شنو؟ Le stock moyen fois le prix باش نردو le stock moyen، كيما قلت لكم، le stock moyen en valeur monétaire، وكنضربو fois هذيك le taux de possession اللي كاين هنا اللي هو 8%. Ça marche? باش نحسبو مثلا هاد le cas هذا، c'est très facile، كن appliquer، كنعمروها هنا ب les chiffres. اشنو كندير؟ كندير شحال عندي هنا في la quantité في colonne؟ هي 100، يعني كل moyen تكون عندي 100، هي la quantité اللي غادي ن demander، ونقسمها على 2 باش نلقى le coût ولا le stock moyen. هذا دابا هو le stock moyen، وغادي نضربو fois 20 درهم اللي هو ال valeur unitaire. يعني شنو درت من هنا حتى لهنا؟ حسبت ال stock moyen en valeur unitaire. Après كنضربو fois 8%، يعني حيت كل 100 درهم من هاد stock هذا نخلص فيه 8 درهم ديال stock، كنضربو fois 8% غتعطيني هي 80 درهم، يعني غنخلص 80 درهم. نفس le cas غادي يبقى يتعاود هنا، بلاص ما يكون عندي هنايا 100 غتكون فيه 150، هنايا بلاص ما تكون عندي هنا 100 غتكون عندي 200، هنايا بلاص ما تكون عندي هنا 100 غتكون فيه 250، وانت غادي تحسب هادشي ديالك كامل. Après غادي نمشي نحسب le coût total. Le coût total simple، كدير غير le coût ديال lancement plus le coût de possession، تعطيك le coût total ديال le stock. وهنا في الموديل ديال ويلسون اللي جاي ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش غنحسبوا، غادي نجبدوا la relation، كيفاش غادي نحسب directement la quantité optimale، وغادي نحسبوا ال nombre d'approvisionnements optimal اللي غنشوفوا ان شاء الله في الفيديو الجاي، اللي كيكون غاد دائما، ماشي غالبا، كيكون دائما في واحد البلاصه اللي كيكون فيها le coût de lancement كيساوي le coût de possession. يعني هنا في هذا l'exemple لقينا هنا 400 درهم، اللي شفنا le coût total اللي هو صغير فيهم هو 400 درهم، يعني خلص 400 درهم في stock، وهاد 400 درهم كيكون فيها le coût de lancement كيساوي le coût de possession. وهذه هي l'hypothèse اللي كيعتمد عليها الموديل ديال وينسون اللي غنشوفو ان شاء الله في الفيديو الجاي، plus واحد l'hypothèse اخرى اللي غادي نشوفوها، وغادي نعرفو كيفاش غادي نحسبو ان شاء الله la quantité optimale، يعني شنو هي ال quantité اللي خاصني نبقى نطلب عليها هي optimale، كتعطي واحد stock ولا le coût stock اللي هو minimum مع le nombre d'approvisionnements اللي هو حتى هو optimal. كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا الفيديو. الا كان le cas، ما تنساش ت partager مع les amis ديالك ودير abonner ديما في la chaîne باش يوصلك ديما جديد، و bon courage، الله يوفقكم.